السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، نتمنىكم تكونوا في تمام الصحة يا رب. اليوم ان شاء الله جيتكم بوصفة جديدة، تحلية بمذاق الشوكولا، وصفة كتستحق تجربيها، اكيد غادي تنجح معاك من اول تجربة ان شاء الله. المذاق ديالها واعر بزاف، قداش ما شكرت لك فيه ما غاديش نوفيها حقها. تجربيها ان شاء الله وغادي تحكمي. المذاق ديالها زوين، كتجي كريميه. كنتمنى ان شاء الله تجربي الوصفة ديال اليوم، وكنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم وفرجه ممتعه. نبداو ان شاء الله بالمقادير والطريقة في نفس الوقت. غناخذ الخلاط، هنايا غنبداو ب la sauce ديال الشكلاط اللي غنديرو، حيت التحلية فيها جوج ديال الطبقات. الطبقة الاولى غنديرو واحد la sauce ديال الشكلاط. عندي هنايا ثلث ديال الكاس ديال الحليب، تاخذوا شي mixeur ولا شي bras mixeur هكايا اللي غتخلطوا فيه. هنايا غندير ثلث ديال الكاس ديال الحليب، غادي نزيد معاه جوج معالق كبار ديال الكاكاو مر. انا غنزيد المعلقة الثانية ومن بعد غنزيد واحد شوية باش هكا يكملوا ليا جوج معالق كبار. هنا زدت واحد شي شوية باش هكا نكمل جوج معالق كبار. غادي ندير معاهم جوج معالق كبار ديال السنيده، تقدروا ديروا غير معلقه واحدة الا ما بغيتوش الحلاوة بزاف. صافي غادي نخلطهم مزيان هاد المكونات، من بعد يتخلطوا ليا مزيان عاد باش نزيد الزيت. الدور ديال الزيت هو باش يعقد لينا ديك la sauce. هنايا من بعد ما خلطتهم مزيان غادي نزيد الزيت، نفس الكاس باش عبرت الحليب عبرت به الزيت. هنايا راه درت نفس المقدار ديال الحليب، ثلث ديال الكاس فايت نص كاس شوية. غادي نزيد داك الزيت على داك المكونات اللي كنت درت، ونعاود نطحنهم مزيان حتى كيبان ليا la sauce بدا كيعقد، la sauce ديال الشكلاط. صافي من بعد ما تخلطوا مزيان كيولي القوام ديالهم على هذا الشكل، كيولي كريمي. هنايا غادي ناخذ، حيت الطبقة الاولانية غادي نحتاج فيها 5 ديال البيمو، اي بيمو تقدروا تستعملوه، غير يكون بحال هكا هيرنيس ولا صابلي ولا هكايا، ما يكونش شي madeleine ولا. هنا غادي نستعمل 5 ديال باكيات ديال بيمو، تقدروا تستعملوا الكمية اللي بغيتو. بغيتو الطبقة تكون عالية شوية ديروا اكثر، كان عندكم moule كبير زيدوا شوية في البيمو. بغيتو تستعملوا غير طبقه تكون رقيقه نقصوا في البيمو، نتوما كتحكموا في هذا على حساب شنو. هنايا غتبداو تقردوها غير بيديكم، ما تطحنوهاش، حاشنا بها باش تبقى من بعد يبقاو الطروفه باينين. غادي غير بيديكم هكا تحاولوا تقسموهم شوية وصافي. غناخذ ديك la sauce اللي كنا صاوبنا وغادي نخويها على داك البيمو. الا ما كانش كيعجبكم الحلاوة بزاف ديروا غير معلقه ديال السكر، وما كتجيش حلوة بزاف، كتجي الحلاوة ديالها متوازنة، ما حلواش بزاف. غادي نحاول نلبس داك البيمو بداك la sauce ديال الشوكولاط مزيان حتى كيبان ليا البيمو تغطى بداك la sauce ديال الشوكولاط. غنخلط مزيان. بعد ما كيتخلطوا مزيان غادي نحاول انني نبقى نبرك عليه بالظهر ديال المعلقة باش ياخذ ليا الفورمة ديال ال moule. بركوا عليه مزيان باش يبان لكم. تقدروا ديروا الا بغيتو ديروا cercle داك اللي كيتحل، بغيتوها زعما تبقى تقطعوها طروفه، حيت هذه تحلية راه كتجي كريميه بحال الشكل ديال الياغورت هكا، كتجي كريميه. بغيتو ديروها في كويسات غتشدوا ديروا نفس الطريقة وديروا كل كاس ديروا فيه شوية من هاد البيمو مخلط مع الشوكولاطه. هنايا غناخذ عندي هنا سيترو ديال الحليب، غنديروا الطبقة الثانية. غادي نزيد معاه 3 د المعالق ونص ديال la crème pâtissière. تقدروا ديروا النشا اللي كان متوفر عندكم. 3 د المعالق يكونوا عامرين مزيان، وانا نزيد واحد النص. في هذه المرحلة الا بغيتو كما قلت لكم انها تجيكم واقفة، زيدوا واحد ال flan ديال الشوكولاط، زعما تقطعوها هكا morceau يات تعدلكم باش تهزوها. زيدوا واحد ال flan ديال الشوكولاط. بغيتو تجيكم كيف ما جاتني انا كريميه، خليوها غير بهذا. من بعد انا زدت 3 د المعالق ونص ديال السكر، وغادي نزيد 2 معالق كبار عفوا ديال الكاكاو مر. الا استعملتوا الساشيات تقدروا تستعملوا في الاول ديروا 3 ديال الساشيات في ديك la sauce ديال الشوكولاط، وهنايا ديروا غير 2 ديال الساشيات. من غير لا كانت تعجبكم تجي كحلة مزيان ديروا 3 ديال الساشيات، ولا درتو بالمعلقه ديروا غير 2 ديال المعالق، راه كيجي اللون ديالها كحل. غادي نخلط مزيان داك الحليب مع السكر والنشا حتى كيبانوا ليا تخلطوا مزيان، وكنحطها فوق البوطه على نار تكون متوسطه، وما نغفلش عليها، بقى نحرك فيها باش هكا ما يلصقش ليا داك la crème pâtissière تلصق ليا في القاع ديال الكاسرونه. بقاو كتحركوا فيها ما تغفلوش عليها. هنايا اختياري الا بغيتو تزيدوا، انا غنزيد واحد الطرف ديال الشوكولاط، تقدروا تزيدوا وتقدروا ما تزيدوش، نتوما اللي بغيتو. ولا كان عندكم داك الشوكولاط المربع هكايا تقدروا تزيدوا واحد 2 دراهم ديال الشوكولاط، درهم، المهم اللي كان عندكم ديروه ديال الشوكولاط. ما كانش تقدروا تكتفيو وتخليوها غير هكاك، مذاقها كيجي زوين. كتبقاو تحركوا فيها حتى كي انا غنطفي عليها وبدا نحرك غير باش يذوب ليا داك الشوكولاط اللي كنت زدت. حركوا فيها مزيان تيبان لكم الشوكولاط داب. كما قلت لكم الا بغيتوها تجيكم واقفة تقدروا تزيدوا في الاول واحد ال flan ديال الشوكولاط. القوام ديالها كيجي كريمي، ومازال غتزيد تبرد وغادي تزيد عاوتاني تعقد اكثر. صافي غناخذ داك الكريمة اللي صوبنا غنخويها فوق من داك البسكوي اللي كنا لبسناه بالشوكولاط. ال moule ماشي مشكل واخا يبقى لكم من الجناب هكاك، راه ملي كتزيدوا الطبقة الثانية ما كيبقاش يبان، حيت الطبقات بجوج فيهم الشوكولاط. غادي تسرحوا كيقصح ليها الوجه ديالها. صافي كتسرحوها مزيان وتقادوا دوك الجنيبات. هنايا غادي تزيدوا شوية ديال المكسرات ولا اللي كان عندكم، تقدروا تدردروا عليها غير شوية ديال ال vermicelle وصافي. هنايا انا غادي ندير، هنا عندي البنان، انا غادي نقطع فوق منها شوية ديال البنان. التزيين كيبقى اختياري، تقدروا تزينوا باش ما بغيتو. درت شوية ديال البنان، غادي نزيد شوية ديال الكركاع. اي فاكهة تقدروا تستعملوها، المكسرات اللي كان عندكم تقدروا تستعملوه. غندير شوية ديال الكركاع ونعاود ندير هنايا، غادي نزيد مازال شوية ديال البنان. الشوكولاط مع البنان كيتواتاو بزاف. تقدروا ديروها كما قلت لكم في كويسات، الا كانوا الافراد ديال الاسرة كثر تقدروا ديروها في كويسات، حيت كيجي القوام ديالها كريمي، ماشي ديك اللي كتقطعي بالطرف وهكا تحطي، كيجي القوام ديالها كريمي. هنا غندير واحد شوية ديال الشكلاط. التزيين كما قلت لكم كيبقى اختياري، تقدروا تزينوا كيف ما بغيتو، تقدروا تخليو ليها الوجه ديالها هكاك، المذاق ديالها كيستحق انكم تجربوها. صافي هنايا غنحطها في الثلاجة واحد الوقت اللي كان عندكم 3 السوايع، 4، 2 اللي كان عند، غير بد ما تبرد. هنايا من بعد ما خليتها واحد 3 ديال الساعات لتحت في الثلاجة، ما درتهاش في الفريغو، غير لتحت، كتخليوها تبرد مزيان. كنتمنى تجربوا الوصفة ديال اليوم، كتستحق انكم تجربوها، وبالخصوص العشاق الشوكولا، كيجي المذاق ديالها زوين بزاف. انا هنايا غادي نقسم معكم واحد الطرف باش تشوفوا، واخا هي راه ماشي ديك اللي كتهز وهذا، غير بغيت نوريكم ديك الطبقة ديال الطبقة التحتانيه ديالها، هي راه كتكل في كويسات ولا بحال هكا في هذا. المذاق ديالها واعر بزاف. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، وبصحه وراحة.